يقبع فجمانو كسبديانا بعنا بقطع مستوان انقريه داري الزهمتون الفيتنيانو كان يشمر ربيع الله هرقو ربيعاني الله هرقو فقاب يقبع شيتون شيتيهون وندوم ونديهون لجوم لجهون أقول منك ما بلاش الله هرقو شمتا تراهيد ومن باكلن هلا جنزب جاري شمتا نات أي قلوة سبات بيت ولو انقدي ببرزخم بدنيا وملاي بسماي لا يالا ملك مجل شمتا نميات أفايق البزنا باوريك يا مريتنا ما وريك عزيه الله يوقف وقرنا فالحجل اللهون قلبتنا وكل مكايهون أرجمانا مقصة مساران ترى هسونا قالوا بديم قرام سوا شر قاتلن هلا شروي بلاو أكابيا كبا رباش عسنا خبر الزكم ريني لو أقسم على الله لعبره يتبالت مجل يا الناس سمعتي صاروا ثلاثة مدفون هيديو صلاتون ياتون الله قال يتجنن يتهل المكان مجل قديك حبشان مياتفا عطفته نوال أكابيا قبا وليوك مجنات فتنوال سؤال له يقولوا وانت سنو ونجفبتكم تالها درسل أكابيا قبا قديك مريت يابقلون زناب يابقلون تأياب السلون لما بلا تحل ذاك الوادي الله أرقل ربيعاني الله أرقل زي هدرن هلا سيتون كريستيان ومسلمون بقى يومنا قم الله أرقل أكابي أقبا نشكر قطوان التلالة شاقرنا يتنال تلالة انزافة تنقري وجه شربي قطرن وقرفو انجاي تلفو وقرفو انجاي تلفو كوني هون أنا نقول أهل البيت وتنم يتل بابا نشج وحرن إنجاتي زومت فوقي توقف ولا أرجو مجرى زومت فوقي هتاكتن هلا ممكن سفر الله أرجو سونة النساء الله أرجو قال لي شاون قال لي شاربو قرآن بتناقر بتمني السر بيصلي الله درسل أبي يقبع شرني الله تقوى أنقذ أغير تشكمه أقرأت أفعله من جرأت أفعله بلو يتنسان هلا لطلقوا يتصرف هلا تقوى أزرائيلكم فجولنا نبي مجن أنقذ يكبتن مقلب يسون مقلب تانا سبو يجاسك الله يما أنا ما بريت أبرتوا برونم تناونم آخرون من كسببت الله من جزابت انقريا الله يرزقك الله يرزقك كذا يطفى تنقاد يملاي أغيار يطفى انقري سامونا بشت من كبر بدي أسامي درسبت حاضر الله عرقو أبي يقبع انقري دنيا وأخرى ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلوب البشرية نقشبنديات الجانية إدريسية يعني السنة ورسانه هلا ولي مجل ذندور وأكم مقبولهون جيبوا الله جيب إنيان يا مجيب جيبوا الله جيب أولا نقول عيني تام من جهماتني طلال فرشت تام من جه تنقلوا يطلال يهودي ما مساوس دنيا قاتلان أحاكم ميقولن بشتا هلا طلنات
ፍቀናል ትተነዋል አምስት ወቅት ሶላት ጋር የተሻረበ ሪዝቅን ታም የሆነ ምናነሳ አነሳ አንሱ አትታክቱ ወጡ ማደሩ የተሾመውም ሀቅ የሚናገር ሀቅ ሳትናገረ እንግዲህ እስረቱ ሁሉም ይሙቱ አሁን እንግዲህ ዱዓችንን መቅቡል አድርጎ ሲያበቃ በየደቂቃው አላህን የሚፈራ አላህ አድርገው ሰው አላህን ይፍራ አዝመራም ያፍራ የፉን ተጎተራ ቅቤውን ታቤራ ቢጃሂ ኸይሪል ወራ የምናገኝ አላህ አድርገን እንግዲህ የወደድነው ጋራ ማላቀቅ ማፋታ እማማታ የታረሰውንም ምርት አድርጎ ባቡነ አደም ጊዜ የወጣው እንግዲህ ድል ቢያዘ ምርት እንግዲህ አነሳሁ አንሳ ነቢይ መጀን اللهم صل